Militaire في الخدمة ديالي، كنفيق في 5 الصباح باش كنمشي سيدي رحال، وكنرجع باش ندخل مع 10 للمدرسة نقرا، وما بين 12 و 2 كنمشي نجمع الجلد ديال الحوت من les restaurants، ومع 6 ديال العشية كنمشي les réunions ديالي، كنرجع حتى ل 10 11 الليل، ونرجع في الليل ليزيد. Surtout que ليزيد كانت isolée. انا والديا كانوا قالوا لي حبسي داكشي، هادشي تياثر لك على قرايتك. قلت لهم صافي c'est bon نحبسو. انا ما حبستوش، انا بقيت خدامه عليه. نوال العلاوي، مقاوله اجتماعية مجال جلد الاسماك، واليوم نقول لكم كي درت ليها. كنا كنديرو des sorties terrain، كنمشي بزاف جوي سيدي رحال، c'est plus précisément البراهمه، واحد الدوار تمايا، وكنشوفوا شنو هما المشاكل اللي كاينين عند الناس. لقيت كاينين جوج ديال المشاكل اللي كبار بزاف، اللي هي les déchets في المريصه ديال سيدي رحال اللي كيعطيو الريحة. On a découvert que هذا الشيء راه ما كاينش غير في سيدي رحال، راه المغرب كامل الزبل الحوت في المرسى راه كيعطي ريحه خايبة. اي العيالات ديال ديك البلاصة اللي كانوا كينقيو شوك البحر وكياخذوا ال noix ديالو كيبيعوها، هما كيخدموا خنشه كبيرة ديال شوك البحر باش يجمعوا كيلو ديال ال noix اللي كيبيعوه ب 60 درهم. Du coup كانت شي حاجة اللي inacceptable بالنسبة ليا و l'équipe ديالي. هي فين بديت كنقلب على des solutions، و j'ai lancé Seaskin، اننا كناخذوا الجلدة ديال الحوت اللي déjà مرمية، كنديروا لها le recyclage ديالها، كنخدموا ب des plantes وكنقادوا الجلد. هادوك العيالات هما اللي كيخدموه. Du coup كنبدلوا هذاك الخدمة ديالهم بخدمة اخرى اللي هي ماشي صعيبة وماشي dangereuse، حيت الاخر راه كيقدر يدير حتى des cancers. خديت واحد الجلدات درتهم في واحد البلاستيكه ورجعت بهم ليزيد. رجعت بقيت كندير les tests ديالي في la chambre حتى خرجت un cuir. حيت خرجت le cuir كان باقي كيتهرس، بقى فيه الريحة، بقى فيه بزاف ديال les problèmes. كنت نمشي نسول جداتي الله يرحمها اشنو كديروا في الجلد، اشنو كديروا في الصوفه، اشنو كديروا. Vraiment الناس الكبار كاملين اللي كنعرف، جداتي، جارتنا، كنسقسيهم. Vraiment j'ai tout testé حتى لدرجة انني كناكل شي حاجة كنقول يا هذه تقدر تنفع، كنتيستيها. حتى le jour اللي بدا le cuir كيبانوا les traits caractère ديالو، ما كيتقطع ما كيتهرس، très résistant، ما فيه لا ريحه لا والو. والحمد لله كاع les profs اللي قراوني، الناس ديال la teinture، الناس ديال la filature، الناس ديال le tissage، كلهم عاونوني. Je trouve que هذيك la recette اللي انايا خدمتها c'était pas le fruit ديال هي داكشي اللي انا تيستيت، mais c'était le fruit ديال بزاف ديال الناس اللي تعاونوا. دابا pour l'instant j'ai breveté la nouvelle recette, le nouveau process ديال le tannage à sec. On a lancé واحد la machine qui fait du tannage à sec. كنخدموا بلا ما، juste 5% ديال الماء اللي كيتستعمل في les autres types de tannage، حيت le besoin هو اللي كيقاد la machine. حنا à l'époque on avait besoin d'une machine اللي elle fait ça et ça، قدينا هذيك la machine. Après زدنا le besoin ديال اننا كنستعملوا بزاف ديال الماء، حنا ما قادينش نخلصوا une grande facture، du coup on diminue بشوية بشوية. صافي بدينا كنزيدو des caractéristiques مع ناس اللي بساط بزاف، des étudiants اللي كيعاونونا. كلشي تقاد في المغرب، كلشي de la conception الناس ديال المغرب. En fait la conception ديالي en partenariat avec واحد les artisans، حداده، نجاره، et cetera، وقديناها. J'ai passé un stage في une tannerie في كازا ديال الجلد avec الريحة في دار الدباغ. Je suis la seule fille اللي كاينه في la production لتحت مع الخدامة، et تعلمت منهم بزاف ديال الحوايج. اول حاجة قوالب ديال الخدامة، كيفاش كيجي الجلد، كيفاش غير la chaîne كيفاش كتكون، باش حتى انايا غدا الا غندير une tannerie كنفهم la chaîne كيفاش خصها دوز. انا حتى ساليت قرايتي عاد فهمت ان le stage الاولاني c'est stage ouvrier، خصك تخدم بحالك بحال اي خدام عادي جدا في ديك la société. ما تقولش انا ingénieur، انا marketeur، انا يا ماستر، انا شنو، لا ما نخدمش ouvrier. Stage الثاني c'est stage d'application technicien، تخدم مع les techniciens، شوفوا واش كيديروا، يعطيوك الخدمة، عرفتي شنو يعطيوك خدمتهم يمشيو هما يجلسوا يرتاحوا، c'est bénéfique pour toi اكثر من ليهم همايا، حيت انت اللي كتعلم. ما تحاولش توري حنتي ديك لا انا كنعرف من la première année، قرينا non، داكشي اللي قريتي خليه، ماشي تجي لعند la société وتقول لهم لا راه هادشي ماشي بصح، هادشي راه ما خصوش يكون بحال هكا حيت حنا قرينا. حيت هادوك اللي عايشين ال pratique ماشي في المدرسة. المدرسة كنقراو غير théorique، وال théorique كيتادابتا باش يحقق لينا واحد ال résultat مزيان لل pratique. وقعوا des soucis مع l'équipe ديالي حيت بغيت نحل الشركة. كان معايا واحد الولد، ديك la différence، لا انت بنت لا انت ولد، الولد غيكون CEO حيت انت ما. Et le problème c'est que كانوا ناس. اللي كنحترمهم وكيقولوا لي ماشي مشكل، راه حيت هو راجل. هذاك le point genre راه باقي عندنا، باقي عند الناس المثقفين، اللي تنقول الناس اللي قاريين، اللي انا ما كنت كنتوقع انه كاين. انا قلت لا، انا تعذبت على هذا ال projet، صرفت عليه من جيبي، درت énormément d'efforts pour ça، du coup هذا ال projet انا اللي غنقيديه. هذاك ال sexisme حسيت به مع جوج الناس اخرين، مع الحواته، surtout كاين واحد ال marché في كازا البنات ما عندهمش الحق يدخلوا ليه، c'est interdit pour les femmes باش انهم يدخلوا لهذاك ال marché ديال الحوت. حسيت بها عاوتاني مع les artisans اللي كنت نخدم معاهم في الاول، de telle façon كيشوفك اصلا صغيرة وبنت وكتقول ليه لا هذه ماشي هي هذيك، لا هاد la qualité c'est pas ça، انا ما بغيتش هادي. تقول لك واش توريني خدمتي؟ واش ما كتفكرش بنتي تزوج؟ سير بنتي ارتاحي، والمراة هي بلاصتها هي دارها. بداو كيفهموا ان بنت تقدر تخدم معاهم و c'est pas grave، وتقدر تخدم حتى 10 د الليل، حتى 11 د الليل، وما عندهاش مشكل. donc بحال هذاك ال sexisme بدا كينقص. كانت la période ديال la COP 22، j'avais pas de stand في la COP 22، تنقول لا راه هاد la COP 22 خصني نستافد منها، وخدمت واحد la collection، une petite collection، ودرت une base de données ديال les associations اللي كاينين في la COP 22، ولقيت parmi هذوك les associations كاين association Forum de l'ingénieur. انا je les ai contactés pour avoir une place في le stand. مشيت تعرفت على السيدة اللي كانت معايا، خليتها في le stand، مشيت كندير على les stands الاخرين، حيت انا عارفه عندي غير 3 jours خصني نخرج من هذاك le stand. تما تلاقيت الناس ديال l'Union européenne، وفي la zone innovation كان واحد le stand اللي ما كانش عامر، la personne اللي كانت فيه ما كانتش جات. du coup مشيت و proposيت عليهم le truc، قلت لهم انا اش كندير واش كندير واش كندير، عندكم واحد le stand خاوي اللي مولاه ما جاش، واش je peux l'exploiter؟ قالوا لي مرحبا. تما بدات l'histoire، حضرت la journée industrielle، j'ai eu des commandes، تلاقيت مع الناس ديال l'AFEM، Association marocaine des femmes chefs d'entreprise، اللي عطاوني un espace في les bureaux ديالهم، وتعلمت من واحد الناس اللي عمرني ننسى خيرهم. ايتيل هو Essaouira Innovation Lab créé par OCP اللي كيخدم على ال développement ديال الصويره. في هذا ايتيل هذا تلاقيت مع ناس اللي خدامين في le domaine، كيعطوني بزاف ديال les conseils، كان بحال كنمشي نسولهم، تعلمت منهم كيفاش نجري l'entreprise. كنخدم كنقلب على les commandes، بديت بشوية بشوية حتى الحمد لله دابا وليت à plein temps في سيسكين. دابا حنا 15 في l'équipe entre la gestion et la production. عندي le site sur Casa et sur Essaouira et on travaille sur un site sur Safi. كانوا جاوني des propositions ديال des investisseurs اللي حنا on va investir، ولكن هذيك la dimension sociale حيديها. non، الا كنتي اليوم غادي تشد سيسكين باش انك تقتل les poissons rares وتاخذ la peau ديالهم وتبيعها غاليه، non، on n'est pas d'accord. ما كنقتلوش les poissons pour avoir les peaux، ولكن كناخذوا غير les déchets وكنخدموا des femmes en situation précaire. ما تقولش l'usine في وسط كازا في عين السبع، حنا كنخدموا في les zones côtières، كنخدموا مع des femmes. تندير الدكتوراه ديالي في l'industrie durable، وهي كيفاش نرد اي industrie، اي secteur durable، كيفاش نvalorisيو les déchets ديالو، نكريو plus d'emplois ونكريو plus de rentabilité pour ديك l'entreprise. كان عندي l'accès les laboratoires، عندي accès لواحد le réseau اللي هو كبير بزاف ديال الناس اللي مثقفين اللي يفهموا هذاك الشيء اللي كندير انايا ويعاونوني فيه. في l'ESITH كاين بزاف ديال les clubs، درت ال théâtre، درت Enactus، وكل واحد في هذاك ال club بدل فيا بزاف ديال الحاجات. par exemple ال théâtre تعلمت انني نقدر نهضر قدام الناس، حيت ما كنتش كنقدر même un exposé، كنت نتبلوكا، ما كنقدرش، الهضرة ما كتخرجش ليش. و même temps كنت ندير Enactus، كنت ندير l'entrepreneuriat social، وعجبني هذاك le monde ديال gestion projet كي غندير و les challenges اللي عندك. وفي هذوك اللحظات تعلمت شنو هي l'entrepreneuriat social. ما تسوقيش، ما تسمعيش الهضرة، just do it. حطي un plan d'action ديالك، بداي تخدمي عليه، ما تسنايش ان شي واحد يقول لك برافو راه داكشي كديري زوين، حيت واحد النهار غيجي ويقول لك برافو. انا j'avais واحد la personne من عائلتي اللي ما نقدرش نقول اللي était contre ان البنت تقرا، اللي était contre بزاف ديال الحوايج، mais dernièrement تتقول لبنتها قراي باش تولي بحال نوال. et ça me touche، حيت واحد النهارات tu étais la raison اللي بزاف les femmes في العائلة ما كملوش قرايتهم، ولني اليوم tu dis bravo.